Salam وصالة ديالي, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. La vidéo du اليوم غادي تكون فيها des tropéziennes, des mini tropéziennes framboise vanille. هاد المرة بغيت ندخل فيهم لي fruits. دونك مولفين كناكلوا لي تروبيزيان على فاني. هاد المرة قلنا علاش لا ما نديرش فيهم لي fruits. دونك يلا معايا نبداو الوصفة ديالنا. الوغ البنات لهاد الوصفة غادي نحتاجو 115 غرام ديال الزبدة دو بور مو، 800 غرام ديال الخميره و270 غرام ديال الطحين، 30 غرام ديال السكر مع واحد الفاني و 3 ديال البيضات. دونك البنات اول حاجه غادي نطلق لا لوفور ديالي، غادي الخميره المعجونه ولا هذه الناشفه غادي نطلقها في واحد الكاس مع واحد 3 المعالق كبار ديال الحليب. غادي نخلطهم. الا بغيتو ديروهم يسخنوا ما يكونش الحليب بارد بزاف، والا ديروهم واحد شويه في الميكرووند غير يسخنوا وخلطوهم مزيان. غادي خلينا تطلق هذيك الخميره باش تطلق لينا قبل ما نديروها مع المقادير التاليه. دونك البنات خلطوها مزيان مزيان مزيان، ومن بعد غادي ندوزو نكملوا الوصفه ديالنا. البنات دابا غادي ندوزو غادي ناخذوا لو بول ديال الروبو ديالنا، غادي نديرو فيه الطحين، غادي نزيدو عليه لا فاني السكر، وغادي نزيدو الخميره ديالنا اللي خليناها ارتاحت، وغادي نزيدو 3 ديال البيضات ديالنا. دابا البنات غادي نبداو نزيدو البيضات، وغادي نبداو التخلاط ديال العجينه ديالنا. دونك غادي نبداو البنات غادي نبداو نطربوا وبليتو غادي نبداو نخلطوا العجينه ديال لا بريوش ديالنا حتى تجمع لينا. غادي تكون هي واحد شويه تكون خفيفه، ما غاديش تكون غادي تكون كتلصق شويه، يعني راه عادي ما خصهاش تكون قاصحه، عادي جدا انها تلصق. دونك من بعد ما غادي تخلط لينا العجينه ديالنا مزيان، غادي نزيدو عليها الزبده لو بور مو. كيف قلت لكم الزبده خرجوها واحد شويه من قبل من الثلاجه، ما خصهاش تكون قاصحه والا غادي تعذبوا باش تنسجم لكم مع العجينه. دونك خرجوها واحد الساعه قبل، يكون ولا ديروها في الميكرووند غير واحد 2 دقائق غير باش تخفف لينا، ما تبقاش قاصحه، ما خصهاش تذوب ولكن خصها تكون تولي ان بور مو. وغادي نزيدوه في العجينه ديالنا. كنحاول ما ننقش بزاف المراحل باش نخليكم تشوفوا الطريقه كامله كيف كندير. انا دابا البنات بديت كنزيد الزبده ديالي، دونك غير غادي تنسجم ليا الزبده ديالي، غادي نحبس من التخلاط صافي كتكون وجدات لينا العجينه ديالنا. وها هي البنات درت دابا العجينه ديالي في هذا لو بول، وغادي نخليها تخمر، غادي نغطيها وغادي نخليها تخمر مزيان. ودابا غادي ندوزو نوجدو لي زانغريديان، نوجدو بلوتو لا كريم ديبلومات ديالنا. دونك اول حاجه غادي نبداو بان كريم باتيسير. غادي نحتاجو ليها 50 غرام ديال لا مايزينا، غادي نحتاجو 40 غرام ديال الزبده، وغادي نحتاجو 4 صفار البيض، غادي نحتاجو 500 غرام ديال الحليب،
وغادي نحتاجو 100 غرام ديال السكر لو سكر. غادي نحتاجو لا فاني. دونك اول حاجه البنات غادي ندوزو ليها دابا، غادي نديرو الحليب ديالنا يسخن هو الاول، غادي نخليوه يسخن وغادي ندوزو نخلطو لي جون دوف مع لا مايزينا ومع السكر بما الحليب ديالنا كيسخن فوق العافيه. دونك البنات هكا كنديرو لا كريم باتيسير ديالنا. هذه هي الطريقه الصحيحه ديالها. دونك كنحاولوا نخلطوا هاد المقادير ديالنا باش علاش ما كنديروهمش في دقه، حيت كتقدر دير لنا دي غرومو فاش كتكون كطيب لنا لا كريم باتيسير. اون توكا هذه هي الطريقه الصحيحه باش نديروا لا كريم باتيسير. كنخلطوا هاد المواد كلها هكا مع بعضياتها ما عدا الزبده كنخليوها حتى الاخر حتى كطيب لينا. دونك دابا غادي نزيد لا فاني وغادي نطرب، غادي نخلط مزيان غير بالخلاط ديال اليد. فوالا غادي نخلطو مزيان حتى تنسجم لينا المقادير ديالنا. دابا ها هما خلطتهم مزيان، شفتوا كي ولاو. ودابا غادي نزيدو الحليب ديالنا اللي كان سخن من قبل. دونك غادي نزيدو غير واحد شويه بما تطلق لينا هذاك هاد الخليط اللي درنا دابا ديال البيض. وغادي نزيدو غادي نزيدوه كامل على داك الحليب اللي هو سخون في لا كاسرول ديالنا. دونك اون فوا بيان ميلانجي غادي نزيدو هاد لا بريباراسيون غادي نزيدوها على الحليب ديالنا. فوالا البنات غادي نزيدوها. و comme je dis tout le temps, une crème il faut jamais s'arrêter de remuer, il faut toujours remuer sinon غادي تحرق لينا، غادي تلصق لينا في لو فون. دونك توجور خاصها تحرك حتى كتنسجم لينا لا كريم باتيسير ديالنا كتعقد. هانتوما غادي تشوفوا كي غتولي في الاخر. اي اون راكل توجور لي بور ديال لا كاسرول حتى هما باش ما يحرقوش. دونك on continue toujours à remuer. Alors البنات une fois que ça commence à former هاد les petites bulles d'air كيبقاو ملي كتولي كتطبخ لا كريم ديالنا صافي راه صافي طابت وجدات لا كريم باتيسير ديالنا. دونك دابا في هاد المرحله غادي نزيدو الزبده ديالنا وغادي نطفيو العافيه. غنبداو نخلطوا حتى تذوب الزبده ديالنا. ودابا كتكون وجدات لينا لا كريم ديالنا. دونك انا في هذه المرحله راه لا كريم ديالكم وجدات. الا بغيتو ان كريم باتيسير دونك كتحبسوا في هذه المرحله. انا لا غادي ندير ان كريم دبلومات اللي غادي نزيد فيها لا كريم ليكيد. دونك البنات هنايا عندي واحد 2 ورقات ديال الجيلاتين اللي شديتهم ودرتهم في الماء بارد حتى ولاو هكايا وعصرتهم مزيان. وغادي نزيدهم في لا كريم باتيسير ديالي هما اللي غادي يعاونوها ليا باش تجي تشد راسها، حيتاش كيف قلت لكم غادي تولي ان كريم دبلومات اللي غادي تزيد فيها لا شانتيلي من بعد. دونك البنات واحد لاستيوس، الا بغيتو لا كريم ديالكم تبرد وكنتو مزروبين بحالي ما عندكمش الوقت، دونك غادي ديروها في بلاطو هكايا. الا عندكم الوقت ديروها في اون بواط ان سوبروار، حطوها وديروها في الثلاجه. ولا ما عندكمش الوقت كيفي دابا غادي نديرها في واحد البلاطو بحال هكايا. درت واحد الفيلم سيفيغيزي من التحت وغادي نخويها مزيان، غنسرحها مزيان فوق البلاطو وغادي نعاود نغلفها. ما خصهاش تكون عريانه، خص يكون هذاك الفيلم سيفريزي اون كونتاكت افيك لا كريم. دونك غادي نغطيها كيف قلت لكم بهذه الطريقه هذه وغادي نديرها في الثلاجه. بهذه الطريقه غادي تبرد ليا لا كريم دغيا كوم سي اون فين كوش رقيقه. دونك دغيا غادي تبرد. طنجيك الا درتها غليظه في واحد الطاسه كبيره ولا غيكون فيها السمك غليظ، دونك سا فا ميتر دو طون ا غوفرودير. دونك البنات غادي نديروها تبرد ونرجعوا نكملوا لي بريوش ديالنا اللي خليناهم خمروا من بعد ما خمروا البنات شديتهم. المهم ما وريتكمش الطريقه، شديتهم وقسمتهم على 6 بحال هكايا وغادي نخليهم يخمروا. من بعد ما خمروا على السريع زربت عليكم في هذه من بعد ما خمروا غادي ندهنهم بالزبده بالبيض الجون دف كيف كتشوفوا معايا. غادي ندهنهم كاملين بالجون دف وغادي نسوبودريهم بان دو سكر. غادي تشوفوهم معايا هما هادو
غادي ندردر عليهم كاملين. هذا سي فاكولتاتيف، الا ما كتبغيوش السكر ما تزيدوش، ولكن اصلا ما كيطلقش الحلاوه ديالو، هو غير تزيينا للزينه كنديروه. مي سينو تخليوهم هكايا ناتور، فو بوفي لي ليسي كوم سا ناتور سان سكر. دونك دابا اون فالي زونفورني، غادي نديرهم في الفران يطيبوا واحد المده ديال 25 حتى 30 دقيقه، 180 درجه. ها هما طابوا. الزربه يا لاله، ديما كنزرب عليكم. المهم غادي نخليهم دابا البنات يبردوا، وغادي ندوزو نكملوا لا كريم ديالي. شتو كيتحمروا مزيان، عطيت لهم الخاطر تحمروا مزيان. دونك دابا غادي نديروا لا كريم شانتيلي ديالي البنات. غادي نطرب لا كريم ليكيد انتيير 30% ديال لا ماتيغ غراس فيها. غادي نخليوها حتى تطلع. انا عندي هنايا 20 سنتيلتر. غادي نخليوها حتى تطلع مزيان، اون فالا ريزيرفي دو كوتي. دونك البنات هي هادي انا درتها فواحد الزلافه كبيره. من بعد ما طلعت غادي نخليها. غادي نجيب لا كريم باتيسير ديالي اللي غتكون بردات نورمالمون. هي هادي من بعد ما بردات البنات غادي نديروها في لو روبو اون فالا ديتاندر كيف قلت. دونك علاش؟ باش نخليوها ترجع ملسه، ترجع رطبه، باسكو دابا راه كتكون شاده راسها مع ديك الزبده ولا جيلاتين قصحت شويه. دونك غادي نديرها تسلق مزيان. وغادي من هنا فاش غنبداو نزيدو عليها لا كريم شانتيلي ديالنا. بتيتا بتي غادي نبدا نزيد لا كريم شانتيلي هنا باش كتولي لينا سي بلوز اون كريم باتيسير. هنا غادي تولي اون كريم دبلومات البنات. واحد السميه غادي نعطيكم هنا. اون كريم دبلومات لا كريم موسلين. البنات كيسولوا لا كريم موسلين. لا كريم موسلين سي كريم باتيسير افيك دو بور اللي كنزيدوا معاها الزبده، ما كنزيدوش معاها لا شانتيلي. هادي غادي نزيدوا معاها لا شانتيلي كتسمى اون كريم دبلومات. دونك غادي نبداو نزيدوا عليها لا كريم شانتيلي ديالنا تو دوسمون باش ما تهبطش، باش ما نطيحوش هذيك لا كريم شانتيلي ديالنا. فوالا اون فاي سي دو ميلانجي تو دوسمون حتى تنسجم لينا لي دو كريم مع بعضياتهم. ما تخافوش كتبقى شاده راسها مع داك لي دو جيلاتين لي دو في اللي درنا كيخليو هذيك لا كريم باسير شاده راسها. دونك صراحه لذيذه هاد لا كريم هادي. عقلوا عليها وقيدوها، واخا ما ديروش تخو مزيان بقاو ديروا هاد لا كريم دبلومات غزاله بواحد المذاق وواحد لا كونسيستانس ديالها كتكون شاده راسها. نقدروا نديروها فريزي، نقدروا نديروا اي حاجه بها، نعمروا بها اي حلوه بغيناها. البنات دابا من بعد ما وجدت لا كريم ديالي درتها في بوشادوي وجدوا ديالي بريوش. دابا هنايا عندي لي فرامبواز وغادي نبداو نفاصونيو لي اون بلوتو فادريسي هذوك لي تروبيزيان ديالنا. دونك دابا غادي نقسمهم على جوج، غادي نحلهم وغادي نبدا نعمرهم شويه بشويه. غادي نعمرهم بلا كريم ديالنا، لا كريم دبلومات. البنات هاد لا كريم دبلومات كي قلت لكم عقلوا عليها حيت غادي نعاود ندير لكم، ما غاديش نبقى نعاودها كل مره. غادي نحاول ما كنبغيش نطول لي فيديو بزاف صراحه. دونك ها هي دابا كاينه في هاد لا غوسيت. عقلوا عليها. غادي نبقى نديرها بزاف ديال الحوايج حيتاش كنحماق عليها صراحه. لذيذه بزاف. حتى لا كريم موسلين زوينه اللي هي بالزبده، ولكن هذه من الاحسن كتجي خفيفه. سي une كريم تري ليجير اونكتيوز. دونك تقدروا تستعملوها في بزاف ديال الحلويات كي قلت لكم. دونك دابا كيف شفتوا معايا الدغيسه ديالي هكايا كندير. نتوما تقدروا ديروا الفرامبواز كوم vous pouvez mettre aussi d'autres fruits, mangue, tout ce que vous voulez, fraises, بانان شويه كيكحل. ملي كنديروا حيوان فري سانسيبل دغيا تيكحل بحال التفاح. المهم ديروا لو فري اللي نتوما حبيتو. دونك البنات سهله هكايا كيف درنا. غادي نبقى حتى نعمر ندير لي تروبيزين ديالي كاملين، ومن بعد غادي نسوبودغيهم بالسكر غلاس. تقدروا ما ديروا سكر غلاس، تقدروا دير لكم الاختيار. انا درت كيف كنبغي لا ديكوراسيون اللي كنبغي. نتوما ديروا كذلك لا ديكوراسيون اللي نتوما كتبغيو البنات. دونك ها هما سالاو لي تروبيزين ديالي. نورمالمون خصنا نديرهم يبردوا، انا ما درتهمش يبردوا حيتاش كان خصني نصور لكم الداخل ديالهم. كان مشى الحال راه كان الليل هذا باش درتهم. المهم لي تروبيزين كيجيو بنانين صراحه. نقدروا نديوهم معنا من يكونوا غاديين ضياف، نقدروا نديروهم حنايا في العشاء من يكونوا عندنا ضياف كوم ديسير. لذاذين بزاف بزاف بزاف. خاصكم تجربوهم. المهم البنات كنقول لكم لا فيديو ديالي سالات. كنتمنى تكون الوصفه ديالي عجباتكم. تهلاو في راسكم اي على بروشين فيديو ان شاء الله. جو vous embrasse très très fort.